تخيلت يوما أن يغلق عليك باب فتنام لليلة واحدة أو هكذا تظن، لتستيقظ فتجد أن العالم الذي كنت تعرفه قد اندثر تماما؟ أن تفتح عينيك لتكتشف أن 300 عام و9 سنوات قد مرت وأنت في مكانك، أن العملة التي في جيبك أصبحت أثرا تاريخيا، وأن الطاغية الذي كنت تخشاه أصبح سطرا منسيا في كتب التاريخ. هذه ليست قصة من نسج الخيال العلمي ولا أسطورة من أساطير الأولين التي لا سند لها، إنها الحادثة التي حيرت عقول البشر، القصة التي خلدها الخالق في كتابه، لا لمجرد السرد، بل لأن ما حدث داخل ذلك الكهف يتجاوز حدود المعجزات التقليدية. إنه سر الزمن وسر الجسد وسر الروح. أهلا بكم في رحلة عبر الزمن. سنعود اليوم إلى الوراء، ليس لنحكي القصة كما سمعتها في طفولتك، بل لنقف عند حافة ذلك الكهف المهجور وننظر إلى الداخل لنرى كيف توقفت قوانين الفيزياء، وكيف تعطلت بيولوجيا الجسد، وكيف حمى الله فتية آمنوا به من طغيان البشر ومن عاديات الزمن. استعدوا لنكشف الستار عن سر 309 سنوات. في زمن غابر وفي مدينة يلفها الضباب وتخنقها سطوة حاكم جبار بدأت الحكاية. لم يكونوا أنبياء ولا كهنة ولا سحرة، كانوا فتية شبابا في مقتبل العمر يملكون من أسباب الدنيا ما يملكه أبناء الطبقة المترفة. تخيل معي هؤلاء الشباب وهم يعيشون في قصور يرتدون الحرير ويأكلون أطيب الطعام، لكن صدورهم كانت تضيق بما يرونه من شرك وضلال. كان الملك دقيانوس يفرض نفسه إلها، وكان الناس يسجدون للأصنام خوفا وطمعا، لكن القلب إذا خلطه الإيمان لا يرضى بالدنيا. اجتمع هؤلاء الفتية ربما دون ميعاد سابق، جمعتهم روح الفكرة ووحدة العقيدة. نظر كل واحد منهم في عين الآخر وقرأ فيها نفس الحيرة ونفس الألم. كيف نعيش في هذا الكذب؟ كيف نسجد لحجارة لا تضر ولا تنفع ونحن نعلم أن لهذا الكون ربا واحدا؟ هنا جاءت اللحظة الفاصلة، لحظة الاختيار الأصعب. هل يبقون في نعيم القصور مع ذل العقيدة؟ أم يخرجون إلى المجهول، إلى الجبال الوعرة، حفاظاً على ما في قلوبهم؟ لقد كان قراراً انتحارياً بمقاييس الدنيا أن تترك الأمن إلى الخوف والسرير الوثير إلى الأرض الصلبة، لكنهم وقفوا وقالوا كلمتهم التي سجلها التاريخ: ربنا رب السماوات والأرض، لن ندعو من دونه إلهاً. تسللوا خلسة تاركين خلفهم المدينة الصاخبة والعيون التي تترصدهم. ساروا في الدروب الوعرة يتبعهم كلب وفه لا يدرك من الأمر شيئا سوى وفائه لأصحابه. صعدوا الجبل حتى وصلوا إلى فجوة في صخوره، كهف، مجرد كهف مظلم موحش بارد. لم يكن فندقا ولا مأوى مجهزا، بل كان فتحة في جبل صامت. دخلوا الكهف وجلسوا يلتقطون أنفاسهم. الخوف يملأ قلوبهم من ملاحقة جنود الملك، والتعب يهد أجسادهم. نظروا إلى السماء من فجوة الكهف ودعوا بدعاء واحد، دعاء المضطر الذي انقطعت به الأسباب: ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهنا توقفت إرادة البشر وبدأت إرادة رب البشر. هنا هبطت السكينة، ولكنها لم تكن سكينة عادية. لقد ضرب الله على آذانهم. هل تأملت يوما في هذا التعبير الدقيق؟ فضربنا على آذانهم. لم يقل أن نمناهم، بل عطل حاسة السمع أولا، لأن السمع هو الحاسة التي تبقي الإنسان متصلا بالعالم الخارجي حتى أثناء نومه. أي ضجيج قد يوقظك، لكن الله أراد لهم عزلة تامة. انقطع الصوت فاستسلمت الأجساد لسبات عميق. ناموا وظنوا أنها غفوة لساعات، ولم يعلموا أن العالم خارج هذه الفجوة سيتبدل مئات المرات وهم نيام. دعونا الآن ندخل في عمق الغموض. مرت الأيام والشهور والسنوات. مات الملك الظالم دقيانوس، وجاء بعده ملوك وملوك. تغيرت الدول، وتبدلت العملات، وتطورت اللغات، وتغير دين الناس. أصبحت القلة المؤمنة التي كانت تختبئ هي الأغلبية، وأصبح الشرك الذي كان يحكم هو التاريخ البائد. والفتية في كهفهم، في كبسولتهم الزمنية، محفوظون بأمر الله. ثم جاءت اللحظة، وكذلك بعثناهم. استيقظوا، فرك أحدهم عينيه وتثاءب الآخر. شعروا بالجوع، نظروا إلى بعضهم البعض. لم يتغير شيء في وجوههم، لم يشيخوا، لم تبيض لحاهم. أجسادهم كما هي، شابة فتية. سأل أحدهم السؤال المنطقي: كم لبثتم؟ كم نمنا؟ نظروا إلى الشمس، وجدوا أنها لم تتغير كثيرا عن وقت دخولهم. ربما دخلوا في الصباح واستيقظوا قبيل الغروب. قالوا:
لبثنا يوما أو بعض يوم، مجرد قيلولة طويلة، لكن الجوع كان يقرص بطونهم، فأخرجوا عملتهم الفضية القديمة، واختاروا أحدهم ليذهب خلسة إلى المدينة ويشتري طعاما، وأوصوه بالحذر الشديد وليتلطف ولا يشيرن بكم أحدا. لا تزال مخاوف الأمس تسيطر عليهم، لا يزالون يظنون أن جنود دقيانوس يبحثون عنهم لقتلهم أو رجمهم، لا يعلمون أن دقيانوس نفسه أصبح عظاما نخرة تحت التراب منذ قرون. خرج الفتى وبدأ الصدمة. الطريق إلى المدينة تغير، المعالم ليست هي المعالم، البوابة مختلفة، الوجوه غريبة، الملابس لا تشبه ملابسهم، اللغة التي يتحدث بها الناس فيها شيء مختلف. دخل السوق وهو يتلفت يمينا ويسارا بحذر، خائفا من أن يتعرف عليه أحد الحراس. أخرج العملة ليدفع ثمن الطعام، نظر التاجر إلى العملة، ثم نظر إلى الفتى، ثم نادى على جيرانه: انظروا، هذا الفتى وجد كنزا. العملة التي يحملها تعود لزمن سحيق، لزمن أجدادهم. اجتمع الناس حوله، الفتى مرتعب، يظن أنهم سيسلمونه للملك الظالم، والناس مندهشون، يظنون أنه عثر على كنز أثري. يسألوه: من أنت؟ ومن أين جئت بهذه العملة؟ يقول: أنا من أهل هذه المدينة، وخرجت منها بالأمس فقط، هربا من الملك دقيانوس. وهنا وقعت الصاعقة. دقيانوس؟ أي دقيانوس؟ هذا اسم نقرأ عنه في الكتب القديمة. أنت تتحدث عن زمن مضى عليه 300 عام. تخيل الدوار الذي أصاب الفتى، عقله يرفض التصديق. كيف؟ بالأمس كنا هنا، أجسادنا شابة، ثيابنا لم تبلى، كيف مرت القرون؟ اقتادوه إلى حاكم المدينة، وكان رجلا صالحا مؤمنا، وهناك تكشفت الحقيقة. عرف الناس أن هذا الفتى هو أحد أصحاب الكهف الذين يتحدث الناس عن اختفائهم كأسطورة قديمة. لقد عادوا من التاريخ، عادوا ليكونوا آية. في ذلك الزمان كان الناس يختلفون في قضية البعث، هل يبعث الله الأجساد بعد الموت أم الأرواح فقط؟ كان شكا يراود البعض، فجاء هؤلاء الفتية دليلا حيا وملموسا. إذا كان الله قادرا على حفظ هؤلاء النيام ل3 قرون دون طعام ولا شراب، وإعادتهم للحياة وكأنهم استيقظوا من قيلولة، أليس بقادر على أن يحيي الموتى؟ عاد الفتى إلى الكهف ليخبر أصحابه. الفرحة الممزوجة بالذهول، الصدمة التي تعجز الكلمات عن وصفها. لقد نجوا، ليس بالهروب المكاني بل بالهروب الزماني. لقد طوى الله لهم الزمن، وحفظ لهم إيمانهم، وجعلهم آية للعالمين. وبعد أن أدت المعجزة غرضها، وبعد أن تيقن الناس من صدق وعد الله، قبض الله أرواحهم، عادوا إلى النوم، ولكن هذه المرة نومة أبدية، لتنتقل أرواحهم إلى جوار ربهم، تاركين أجسادهم في ذلك الكهف، وتاركين قصتهم محفورة في ذاكرة البشرية. أيها المستمع الكريم، قصة أصحاب الكهف ليست مجرد سرد تاريخي لماض سحيق، إنها رسالة موجهة لك أنت اليوم. الكهف لم يكن مجرد مكان صخري، كان رمزا للاعتزال عن الباطل. حينما يفسد العالم من حولك وتختلط المفاهيم وتصبح الفتنة كقطع الليل المظلم، فأنت بحاجة إلى كهفك الخاص. ليس بالضرورة أن تعتزل الناس في الجبال، بل أن تعتزل بقلبك، أن تبني مسافة آمنة بينك وبين ما يغضب الله، أن تحمي مبادئك في زمن التنازلات. انظر كيف دبر الله لهم الأمر وهم نيام، لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. الشمس سخرت لهم، والفيزياء طوعت لهم، والرعب كان حارسهم. هذا يخبرك بقاعدة ذهبية: من كان لله كان الله له. إذا صدقت في لجوئك إلى الله، سيهيئ لك أسبابا لا تخطر على بالك، سيقلب الموازين لأجلك، وربما يغير حركة الكون لنجاتك. إننا نعيش اليوم فتنا تشبه فتنة دقيانوس، فتنة المال وفتنة السلطة وفتنة العلم وفتنة الدين. ونحتاج بشدة أن نقرأ سورة الكهف كل جمعة، لا كطقس روتيني، بل لنذكر أنفسنا بأن العصمة في الكهف، أي في الثبات على المبدأ، وفي الصحبة الصالحة، وفي اليقين بأن الله هو المهيمن على الزمن والأقدار. ختاما، حين تشعر أن الظلم قد طال، وأن الباطل قد انتفش، وأنك غريب في هذا العالم، تذكر فتية الكهف. تذكر أن الله قادر على تغيير المشهد في لحظة، أو قادر على أن يحفظك حتى يتغير المشهد من تلقاء نفسه. المهم أن تظل أنت بقلبك وإيمانك، حتى لو تغير العالم كله من حولك. نم قرير العين أيها المؤمن، فعين الله التي رأت الفتية في وحشة الغار لا تغفل عنك في زحام الحياة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. ولو القصة لمست قلوبكم
ادعمونا بلايك واشتراك واكتبوا لنا في التعليقات من أي بلد تتابعونا.